la
إلا الله
الله والبير والصفا وصادقا بأمان منصبا مثلا وإن كنتم لموصل من يا محمد أصوي
تقصد أواري وقلبي تسمن موعد مولانا يا من الرمل وبالحسن والأملاك والمهيمن أواني لعمل خلافة لكي أرفع التوحيد والكل مؤمن جار العظيم فلا يرأس والعلم والدين هنيفي يزينه وبالعب يكون زمام العالمين جميعا بأيدي رجال بالعلوم تمكنوا يكون زمام العالمين جميعا بأيدي رجال بالعلوم تمكنوا من يذكر الله ذكر وعيد مولانا بأحمد نؤمن وبالرسل والأملاك وهو المهيمن وعيد مولانا بأحمد نؤمن وبالرسل والأملاك لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله.